المتواضعة توسعت DXN بسرعة في العالم كامل. حاليا DXN كاينة في أكثر من 180 دولة بما فيها المغرب. سنة 2019 DXN دخلت السوق المغربية وجابت معها مجموعة ديال المنتجات الصحية بحال المكملات الغذائية، المشروبات والأغذية ومنتجات العناية بالبشرة والعناية الشخصية. بسرعة المغاربة تقبلوا هذه المنتجات واعترفوا بفوائدها الصحية. وباش نكونوا قريبين منكم، DXN فتحت مراكز خدمة في مجموعة ديال المدن المغربية بحال الدار البيضاء، الجديدة، برشيد، طنجة، الحسيمة، المحمدية، تمارة، الرباط، آيت ملول، سطات، القنيطرة، فاس، مكناس، وجدة، تطوان، مراكش، أكادير، ولاد تايمة، أورير، تارودانت والعيون. الهدف ديالنا هو نوفر لكم منتجات DXN متداولة بسهولة وفي أي بلاصة. DXN المغرب حققت إنجازات كبيرة وتقدمت في مراتب متقدمة بين فروع DXN بباقي الدول وحصلت على بزاف ديال الاعترافات. بالنظر للمستقبل، DXN كتستمر في الابتكار والتوسع وملتزمة باش تجيب الصحة والرفاهية لكل ركن من أركان المغرب.